وياكم اليوم انا وهذا الجو الحلو احكي لكم على السيارات اللي عندي، كفيل موظف مدني او ضابط. اول سيارة الجولين، كفيل موظف مدني او ضابط، ديالى بغداد صلاح الدين، القسط 560. ثاني سيارة ال MG 3، وهاي سيداتي سيارة، قرب لي على ال MG 3 خلي يشوفوها. ال MG 3 قسطها 460، متوفرة باللون الابيض، والسيارة ضمان 6 سنوات او 200 الف كيلو متر. الشاين اللي هي جير ومحرك نيسان سني، ومتوفره باللون الابيض واللون ال silver، قسطها 440 الف دينار، كفيل موظف مدني او ضابط. عندي ال iX 7، هاي السيارة عائلية 7 راكب، متوفرة لدى الاحسان، التسجيل ديالى بغداد صلاح الدين، قسطها 560 الف، وباقي عندي كم قطعه لها. اخر سيارة عندي هنا يا هي ال pick up ال MG الدفع الرباعي. تعال شوف، محرك 2400. قرب قرب، تعال يمي. دفع الرباعي، تعال شوف لي جسم السيارة منه. طبعا ال MG 100 سنه، السيارة ضمان 6 سنوات، والتسجيل مفتوح دياله بغداد صلاح الدين. عنواننا دياله بعقوبه، مجاور جراج البحيره. شوفهم المكان. حياكم الله.